سنين وانا كنستغرب. تعرضت لاشد انواع الحقره والتنمر الى غير ذلك. كل شيء مشكل، سكتي، ما تشوشي على قضاء، ما تخرجي وتكلمي. عائلتي كتسب، اختي دخلت للسجن بشهادة زور، حنا ساكتين كنقول ربي يدير لينا شي تاود الخير. وانا فرحانة ولو انني مدانه، انا متاكدة انه مبردش لكم القلب، لانه هاد الادانه شهادة الزور، انت عارفه وانا عارفه وكلكم عارفين انها بشهادة الزور. حنا دارينا ما عندنا حتى شي دليل في التليفون ديالنا، لا انا لا اختي حتى شي دليل. دارينا بشهادة الزور. والقضاء المغربي اللي كنشكرو من هذا المنبر، كنقول شكرا ليك جزيل الشكر انك برأتينا من الحساب وقلتي كلمة حق، ولا كانوا هاد الناس كلاونا.